السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم. نجد قناة مسيبة. اليوم معي امتحان علوم للصف الخامس بالوحدة الثانية اللي هي وحدة الصوت. فرح نبلش نحل بالأسئلة مع بعض. السؤال الأول: أكمل الفراغ فيما يلي. تتكون الأذن الخارجية من. تذكروا بكتابكم في رسمة للأذن محدد عليها الأذن الخارجية والداخلية والأذن الوسطى. أنا هم بدي أجزاء الأذن الخارجية. فأول جزء اللي هو إيش؟ صوان الأذن. ثاني جزء اللي هو إيش؟ القناة السمعية. وآخر جزء اللي هو إيش؟ غشاء طبلة الأذن. 2. ينشأ الصوت نتيجة فراغ الأشياء. هاي بأول الوحدة، بأول سطر بهاي الوحدة. ينشأ الصوت نتيجة اهتزاز الأشياء. لما بتهتز الأشياء بتعطيني موجات صوتية وبالتالي بنتج لي الصوت. تفرز القناة السمعية فراغ لحماية الأذن من دخول الغبار. احنا حكينا من وظيفة القناة السمعية انها بتفرز مادة شمعية. هاي المادة الشمعية بتحمي الأذن من الغبار، من الحشرات، من أي مواد ممنوع انها تدخل على الأذن. فالإجابة الصحيحة هي مادة شمعية. ينتقل الصوت بشكل أبطأ في الوسط. حكينا إنه الصوت بيختلف سرعة انتقال من وسط إلى آخر، سواء كان وسط سائل أو صلب أو غازي. حكينا وين أبطأ إشي رح يكون؟ أبطأ إشي في الوسط الغازي. يعتمد الخفاش على مبدأ لمعرفة قرب أو بعد الأشياء أمامه. إحنا حكينا الخفاش عنده ضعف في البصر، فبيستخدم أي مبدأ انعكاس الأصوات. يعني بصدر صوت، لما بيرتد هذا الصوت بيميز هل الجسم قريب ولا الجسم بعيد. من المواد التي تمتص الصوت بشكل كبير، وهي حكينا إنه بتكون في جدران القاعات، الحفلات أو المسارح الكبيرة. حكينا أكثر من مثال، ممكن يكون منها الفلين، في اللبات برضو إجابة صحيحة. هلا السؤال الثاني بيحكي لي اكتب المصطلح الذي تدل عليه كل جملة من الجمل الآتية. هذا السؤال على خصائص الصوت. أنا كل جملة رح تدللي على خاصية واحدة من خصائص الصوت. صوت الرجل حاد بينما صوت المرأة رفيع. حكينا الخاصية اللي بتخليني أميز الصوت الحاد عن الصوت الرفيع شو اسمها؟ درجة الصوت. فدرجة الصوت أو خاصية درجة الصوت بتخليني أميز بين الصوت الحاد زي عند الرجل والصوت الرفيع اللي عند المرأة. هلا صوت بكاء الطفل أنا ميزت إنه هو صوت بكاء الطفل. فهاي الخاصية عبارة عن إيش؟ خاصية نوع الصوت. من خلال خاصية نوع الصوت أنا بميز هل هو صوت قطة، بكاء طفل، صوت زمور السيارة، صوت الجرس، وإلى آخره. صوت الهمس وصوت الصراخ. هاي على خاصية شدة الصوت. هلأ حكينا بالهمس بتكون شدة الاهتزاز قليلة، بينما بالصراخ بيكون شدة مقدار الاهتزاز أعلى. فهاي الخاصية بتكون خاصية شدة الصوت. السؤال الثالث بحكي لي عرف ما يلي. صدى الصوت. وحكينا شو معنى صدى الصوت. يعني انت لما تدخل على غرفة فارغة ما فيها اي اشي تبلش تصرخ رح تلاحظ انك بعد فترة رح تسمع صوتك بتكرر. فصدى الصوت هو تكرار سماع الصوت بفارق زمني عن الصوت الأصلي ليش بسمع هذا الصوت؟ نتيجة انعكاسه عن حاجز. يعني أنا بصرخ صوتي رح يصطدم بالحائط، الحائط بيعكس الصوت فأنا بسمع صوتي مرة تانية. نجي لمفهوم انعكاس الصوت. شو معنى الانعكاس؟ هو ارتداد الصوت عن جسم ما. درسنا اليوم هيك بيكون خلص. بتمنى
بتمنى تكونوا استفدتوا منه، وبشوفكم بالدرس الجاي. مع السلامة.